السلام عليكم خوتنا. هذه c'est vidéo spéciale باش نقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا بصحة ولهنا في حياتكم وحياة ولادكم، ولا في قلبنا وفي هم السابقون ونحن اللاحقون. مبروك على كل جميع العيد، ينعاد عليكم كل عام. المهم انتم فهمتوا بلي صحة عيدكم، mais ماشي هذا هو الموضوع. Oui حنا لازم نضحكوا شوية. جيت نهضر على الضياف. خويا العزيز اسمع لي bien، اذا تعرف روحك انت ضيف وحتى لدوكا مازالك عند الناس، يعني مازالك ضيف، هذاك هو باش تدخل داركم. الناس حشموا يقولوا لك روح لداركم، هذاك هو خويا، ادخل داركم الله يرحم والديك وروح لداركم، c'est bon ضياف c'est bon. يا خويا العزيز كاين واحد الضياف يجوك ضياف déjà على بالو بلي راهو جاي ضيف، وزيد ما عندهم حتى موضوع، يجي ضيف وما عندوش واش يهضر وحنا ما عندناش واش نهضروا، كيفاش نديروا خو؟ بالكم شي تصرا ولا ما على بالكمش؟ واش راكي حياة ça va كي مليحة؟ والله الحمد لله الحمد لله، نعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. على كل حال الله يبارك ما شاء الله. الله تلاقيت بها في الجبانه مسكينه، كانت تفكرنا اليامات، تفكرنا كي كنا صغار في la Casbah نلعبوا كاع كيف كيف. على كل حال oui هذا هو ما كتب الله، واحد يرضى بحكم الله. على كل حال يسلمك الله يسلمك. واش تحبي نقول لك؟ يا حسرة يا حسرة باش تشوفي. Eh oui عندك الحق عندك. Eh oui eh oui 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 eh oui هاكي تشوفي. Eh oui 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 oui. Sinon على كل حال مرحبا بكم مرحبا بكم. ها هيا دوكا نشطح لك وش. Oui oui مقلب يدن. لا ماشي يدن. Eh oui eh oui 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 oui. هيا هضري ولا دوك وحده. هيا شوفي مدام، تعرفي روحك رايحة ضيفه وما عندكش مواضيع تاع هضره، c'est très simple، دي معاك carnet اكتبي فيه كلش، قال غير تلحقي طيحي en panne. Oui j'ai mon carnet Normal. ان شاء الله تكوني بخير وينعاد علينا بالصحة ولهنا. هاد العيد ما جيتش يديا فارغين، ما نعاودوش الغلطة تاع العام اللي فات. Non non جبت كاع les sujets اللي نهضروا عليهم. Alors غنبداو نهضروا على شتي سبحان الله. رمضان جاز يجري جاز يجري، هضرنا عليهم قبيل هذه. Oui هضرنا عليها. Oui bien sûr نهضروا على les prix تاع واسمو هذاك، هذوك les ballerines اللي تباعوا في صحتو هذا تاع 25000، وهذه هضرنا عليها. واش بك؟ Oui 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 هضرنا عليهم قبيل. يا oui pas problème y a pas problème. نهضروا على كاع اللي ماتوا، سيد احمد خالد جمال تاع الكورونا تاع هضرنا عليها. Oui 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 هضرنا عليهم، ما هضرناش على بالماضي. بالماضي لا شتي بلي هضرنا عليها تاني مقبل. Voilà voilà oui ما هضرناش على la recette باش يعني باش ينقصوا شوية les cuisses parce que راكي شوية واقيلا عندك الزهايمر، هضرنا عليها مقبل. Oui oui alors je pense هضرنا على كلش. ودوكا واش نديرو يا اختي؟ ما بقى والو، دوكا ما بقى غير تروحي لدارك الا حبيتي زعما. Oui oui كاينه نروح لداري، تفكرت عندي دار. Alors ça m'a fait plaisir. Au revoir au revoir au revoir. طريق السد لا لا ما يحشموش. صحة عيدكم كاع كيما راكم، ربي يحفظكم وربي يحفظ الملمه تاع الضيافة صاحبوتا ça fait plaisir. هيا تهلاو في رواحتكم و الضيافة هذاك هو. دخلوا دخلوا دخلوا، ما نكوبيش الفيديو حتى تدخلوا.